ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن غريبا حال غربته الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري طويل وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني. في اللغة العربية الغريب هو الرجل الذي ليس من أهل الدار، والغريب أيضا هو الشيء غير المألوف. لذا حلقة هذا اليوم هي عن أشياء غير مألوفة تجدونها على دراجتي، إذا تابعوا معي. حييتم أيها الأحبة وطاب محياكم في قناة الدراج العربي. حديثنا اليوم عن 10 منتجات غريبة ترافقني على دراجتي، وتلافيا للإطالة من البداية سأعرج على كل واحدة منهن، ومن ثم ندخل في التفاصيل التي دفعتني لاقتنائها. ودعونا نبدأ بأغربها. أولا، رادار جارمن فاريا للتنبيه عن السيارات القادمة من الخلف. ثانيا، الحساس للحركة ضوء سي سنس. ثالثا، ناقل السرعة الكهربائي من شيمانو ألتيجرا دي اي 2. ورابعا، ناقل السرعة للمتسلقين. وخامسا، الجرس السريع. سادسا، النظارات الطبية الرياضية. سابعا، الضوء الشاحن. وثامنا، قنينة كامل باك آيس. وتاسعا، مقود الدراجة المرتفع. وعاشرا وأخيرا، خوذة Specialized MIPS. هذه هي الأشياء العشرة التي سوف نخوض في خصائصها وإمكانياتها، ونبدأ من رادار جارمن. عند الخروج على طريق تتشاركه مع سيارات ودراجات نارية، عليك أن تكون على دراية تامة بما يدور من حولك، وهذا قد يكون سهل التحقيق نوعا ما في بداية مشوارك، ولكن بعد 4 أو 5 ساعات على الدراجة سوف لن تكون بنفس الطاقة التي بدأت بها مشوارك. وهنا يأتي نظام جارمن للتنبيه. جارمن فاريا سوف ينبهك عن السيارات القادمة من خلفك أو حتى الدراجات النارية ما إن تقترب منك مسافة 200 متر. السيارة سوف تظهر على شكل نقطة تتحرك من أسفل الشاشة إلى أعلاها. هنا نتحدث بالتأكيد عن حاسوب الدراجة، شاشة حاسوب الدراجة، ومن ثم تختفي هذه النقطة من شاشة حاسوب الدراجة عندما تعبرك السيارة. بالتأكيد التنبيه سوف يكون صوريا وصوتيا. لدي هنا كاميرتان تسجلان من الأمام والخلف. لاحظ كيف أن السيارة البيضاء تختفي وفجأة تسمع صوتا. هذا الصوت هو عن السيارة في الخلف التي بالكاد تراها. هذه سيارة أجرة سوداء تقترب مني، وقد نبهني جارمن عن طريق الرادار لوجودها. ولاحظ شاشة الحاسوب كيف أنها أصبحت ذات شريطين أحمرين من الجانب. والآن تلاحظ أن هنالك صوت دل على اختفاء السيارات. والسيارة التي خلفي التويوتا لا يؤشر عليها الرادار بسرعة لأنها بطيئة نوعا ما مقارنة بسرعة دراجتي. جارمن سيضيء بشكل أقوى وبتردد أسرع عندما يلتقط مكان السيارة لتنبيه السائق لوجودك على الطريق. هنا نتحدث عن الضوء الخلفي. الضوء سوف يرمش بقوة وبتردد مختلف لتنبيه السائق بأن هنالك دراج على الطريق. بالمناسبة يمكنك التحكم بإعدادات الإضاءة لجارمن فاريا عن طريق حاسوب الدراجة أو عن طريق تحميل برنامج جارمن فاريا على الهاتف النقال. ننتقل الآن إلى ضوء سي سنس، والذي هو حساس للحركة. غالبا ما أصطحبه معي عند الخروج في جولات قصيرة داخل المدن، حيث لا أحتاج إلى رادار جارمن لاستمرار وجود السيارات
وفي الجولات البعيدة جدا أيضا، حيث أنني أستخدمه كبطارية احتياط في حال نفاذ بطارية جارمن. المميز في هذا الضوء هو الإنارة القوية جدا، وخاصة عند تنبيه الراكب الدراج من خلفك بأنك استخدمت الفرامل. وفي هذا الضوء أيضا خاصية الإغلاق الذاتي، حيث أنك عندما تتوقف عن الحركة بعد حوالي 5 دقائق سوف يطفأ هذا الضوء تلقائيا، ومن ثم يفعل تلقائيا أيضا ما إن تحرك دراجتك. وهذا بالتأكيد شيء ممتاز عند التوقف للاستراحة، حتى إن نسيتها حدثت معي صراحة، عندما تنسى أن تطفئ الضوء عند التوقف لشرب قهوة وما إلى ذلك، فإنك قد تنسى، وقد يكون هذا مضيعة للشحن في هذه البطارية. سيسنس أيضا لديهم برنامج يمكن تحميله على الهاتف النقال ليساعدك في التحكم بإعدادات الإضاءة، وأيضا لتحويل الضوء إلى جهاز تنبيه في حال سرقة الدراجة، وذلك بالتأكيد عن طريق استخدام تقنية بلوتوث. طيب، ننتقل الآن إلى الحلقات التي ناقشنا فيها المجموعات الميكانيكية. أظن أنها كانت الحلقة الثانية أو الثالثة، وإذا تتذكر ذكرنا مجموعة شيمانو ألتيغرا DI2، والتي هي من على قمة هرم المجموعات الميكانيكية التي تنتجها شيمانو. في هذه المجموعة قام شيمانو باستبدال الناقل الميكانيكي بأزرار كهربائية. نعم، كهربائية، وهنالك أيضا أزرار خفية في أعلى النقال بالإمكان تحديد العديد من الوظائف لها عن طريق برنامج الهاتف المصمم لهذه الغاية. بإمكاننا عن طريق هذه الشاشة الدخول إلى إعدادات شيمانو DI2 والتحكم بخصائص ووظائف كل زر من هذه الأزرار الخفية التي حدثتكم عنها قبل قليل. مثلا بإمكانك أن تقوم بتغيير خصائص جهاز جارمن بهذه الأزرار، مثل تقليب الصفحة أو بدء العداد أو إنهاء العداد وما إلى ذلك من خصائص تظهر هنا على الشاشة. كما بالإمكان تغيير الإنارة كإطفائها وتشغيلها. وأجمل ما لاحظته في هذه المجموعة هو النقل السلس للسرعات حتى أثناء تسلق مرتفعات شديدة الانحدار. بالمناسبة، هذه المجموعة تأتي عادة مع وحدة تحكم موجودة في مقود الدراجة، ولكن في هذه الدراجة ولغاية لا أعرفها قامت شركة وايت المنتجة لهذه الدراجة بإضافة شاشة كاملة على مقود الدراجة، وتظهر لك السرعة التي تتحرك فيها، سرعة القرص التي اخترتها، وكذلك مقدار البطارية الموجود في هذه الوحدة. ناقل السرعة للمتسلقين هو هذا الجهاز هنا. قد تكون مررت بهضاب شديدة الانحدار، وحينها تضطر للإمساك بمقود الدراجة بكل إحكام ومن الأعلى، خوفا من أن تفقد تركيزك أو توازنك أو الاثنان معا. هو في تلك الحالة يصعب نقل السرعات، وإلا قد تفقد توازنك أثناء رفع يدك عن المقود ووضعها على ناقل السرعة. وهنا يأتي صاحبنا ناقل السرعة للمتسلقين، فهذا الناقل ذو الأزرار الجاحظة يسهل نقل السرعات دون رفع يدك عن المقود وباستخدام إبهامك الأيسر فقط. الآن ننتقل إلى فكرة مشابهة قليلا للمنتج السابق. يسمح لك هذا الجرس هنا باستخدامه من دون رفع يدك عن المقود، كما في حالة الطوارئ بإمكانك ضغط الجرس والإمساك بالفرامل في ذات الوقت، وهذا مستحيل في حالة الجرس العادي بالتأكيد. وبصراحة أنا اشتريت هذا الجرس من متجر أمازون وأعجبني كثيرا، بحيث أنني اشتريته لنفسي ولباقي دراجاتي ولدراجة أخي، واقترحته لأصدقائي كذلك، لأن خاصية إمساك الفرامل
وضغط الجرس في آن واحد شيء ممتاز جدا، فحيث أنك تنبه سائق السيارة أو الدراج أو الرجل الذي يقطع أو الشخص الذي يقطع الطريق أمامك من وجودك، وفي ذات الوقت بإمكانك أن تقلل من الخطر بإمساك الفرامل. وفي الحالة الطبيعية في الجرس الاعتيادي بإمكانك فعل واحد من هذين الشيئين فقط. إن كانت لديك مشكلة قصر النظر فبالتأكيد ستحتاج إلى أن ترتدي النظارات الطبية، وفي جميع الأوقات ومن ضمنها أثناء ركوب الدراجة. ولكنني واجهت مشكلتان في ارتداء النظارات المعتادة على الدراجة. أولاً، أثناء التعرق سوف تنزلق النظارات باستمرار على أنفك. وثانياً، التصميم العام للنظارة لا يوفر الحماية الكافية من الأتربة والحشرات. لاحظ هنا. الحل الأمثل هو أن ترتدي نظارات مخصصة لركوب الدراجة وفي داخلها العدسات الطبية الملائمة لك، كما يظهر في هذه النظارات هنا. طيب، الآن نعود للحديث المسافات الطويلة. عند الخروج لمسافات طويلة قد تحتاج لإعادة شحن ضوء الدراجة، هاتفك النقال، أو حتى حاسوب الدراجة. وبالإمكان أن تأخذ معك بطارية صغيرة والتي قد تفي بالغرض، ولكن الأفضل من ذلك كله هو أن تأخذ ضوءا أماميا ببطارية عالية السعة، بحيث أن بالإمكان استخدامه لشحن ملحقات دراجتك وهاتفك لأكثر من مرة. طيب، دعونا نبدأ بشيء مرح هنا قليلا. هل تحب ألعاب الخفة والخداع البصرية؟ إذن انظر لهاتين القنينتين الممتلئتين بالماء. ماذا حدث؟ اختلاف الحجم الخارجي للقنينتين واضح، إلا أن كلاهما بسعة 650 مليلتر، والفرق في الحجم يعود لكمية المواد العازلة أو ذات العزل الحراري في داخل هذه العلبة. فهذه العلبة بإمكانها الاحتفاظ، أو القنينة بإمكانها الاحتفاظ ببرودة الماء مرتين أطول من القنينة العادية. أما هذه فتحافظ على درجة حرارة الماء البارد لفترة تتجاوز 5 أضعاف القنينة العادية. هذا مفيد جدا في الدول الحارة، واستخدمته في المملكة المتحدة أثناء الصيف، وبصراحة أحدث فرقا كبيرا عما اعتدت عليه، فالماء كان باردا لساعات عديدة. طيب، ننتقل الآن إلى هذا المنتج الوحيد على دراجتي والذي لا أحبه. هذا المنتج وضعه المالك السابق لهذه الدراجة. طبعا قصة هذه الدراجة أن رجلا كبيرا في السن اشتراها، ركبها لمرة واحدة، لم تعجبه فباعها لي، وباعها بخصم كبير عن السعر المدرج على موقع المصنع. ولكن السبب الذي دفعه لأن يبيع هذه الدراجة هو أنه لم يرتاح عليها وكانت كبيرة نوعا ما عليه. لذلك من الأشياء التي قام بتحويرها هو أنه استبدل مقود الدراجة بهذا المقود البارز والذي فيه بروز إلى الأعلى لكي يجعل الجلوس على الدراجة أريح. ولكن وأيضا أعطاني الرجل المقود القديم حتى أقوم بإبداله إن أردت. ولكن بالنسبة لي أراه يؤثر بشكل ملحوظ على الوضعية التي اعتدتها في ركوب الدراجة، وبالتأكيد سوف يؤثر بشكل سلبي على وضع الدراجة في وضعية انسياب هوائي. التي تسمى aerodynamic. والمحصلة الدراجة قد تصبح بالتأكيد سوف تصبح أبطأ، ولكن لمن يرغبون في راحة إضافية قد يكون هذا المقود من Specialized مفضلا لدى البعض. بما أننا نتحدث عن Specialized ننتقل الآن إلى خوذة Specialized MIPS. وعند شراء خوذة للدراجة في العالم الغربي أو في المحلات ذات السمعة الطيبة في الدول العربية فلست بحاجة للبحث عن تفاصيل الأمان والسلامة لتلك الخوذ،
لأن الدول المتقدمة تفرض على المصنعين والمستوردين لهذه الخوذ أن تكون وفقا للمواصفات العالمية مهما كانت الخوذة زهيدة أو ثمينة. ولكن بالإضافة للمواصفات الأساسية فقد ظهرت في سنة 2001 تقنية جديدة تسمى MIPS، والتي تعني Multi Directional Impact Protection System، وبالعربي نظام الحماية متعدد الجهات. هذا النظام هو اختياري ولا يلزم به أي قانون في العالم، ولكنك تجده على خوذتي هنا لأنه يحمي من ارتجاج الدماغ على الأخص. وقد تكون هذه الطبقة الصفراء هنا هي الفارق بين أن تدخل إلى المستشفى أو أن تعود لبيتك بسيارة أجرة بعد حادث دراجة. هنا أكون قد أخبرتكم عن أغرب 10 أشياء على دراجتي، ولكن هنالك قطعة صغيرة أود أن أذكرها رغم أنها لا تلامس الدراجة. هذه القطعة تستخدم كغطاء لأسفل الحذاء لكي تحمي الكليتس من التلف نتيجة المشي، لأن الكليتس بالطبع ليست مصممة للمشي، كما أنها تجعل من المشي في حذاء الدراجة آمن من دون خطر الانزلاق، وكما أنها تجعل من المشي أريح للدراج لأنها تضيف راحة أكبر مقارنة مع المشي من دونها. أضعها عادة في الجيب الخلفي لدراجتي، وأخذها معي عند الذهاب إلى مقهى، عند التوقف في مقهى، فهنالك في أثناء السير على الحصى أو السير على الشارع المبلط قد تنزلق بسبب المطر أو قد تتلف الكليتس بسبب الاحتكاك الزائد. هنا قد وصلنا إلى ختام هذه الحلقة، أرجو أن تكون قد نالت على إعجابكم، وإن كنتم ترون أن هنالك أشياء أهم وأغرب من هذه الأشياء يجب أن تكون على الدراجة فرجاء اكتبوا في التعليقات. إن كانت لديكم أي أسئلة عن الأمور 10 التي ذكرتها هنا فلا بأس في طرحها، وسوف أجيبكم عليها في أقرب وقت ممكن. وحتى نلتقي مرة ثانية، دمتم بخير وسلامة، إلى اللقاء.